السلام عليكم في كويزين ماما باباس. اليوم نديرو ان غراتان دو شوفلور. كان عندي شوفلور كنت غطيته دون ان فيلم اليمونتير عنده لا ديباسي 15 يوم. مي شوفوا كوم الى ايتي في لو فيلم اليمونتير ما خسرليش بزاف، جوست شويه برك اللي عنده هاد الكحوليه. وباش نروح نحيلو الكحوليه هذه يعني تدبيره برك ما عندي، نحكم ان ايكونوم تاع البطاطا بون اللي عنده هكذا ولا هكذا. واش ندير؟ نحكم نحيهم سي رابيد يتنحاو، شوفوا رابيدمون يتنحاو ما يبانوش كاع يتيك. شوف افيك ان ايكونوم نحوهم كيفاش يتكرط كاع يتيك. ومن بعد باش نغليه، حنا بيان سور ما نحبوش الشوفلور على جال هذيك الريحه هذيك اللي يطلقها في الدار. كيفاش نغليه نديرو داخل الماء بيان سور يغلي الماء والملح. كاين يديروا له الخبز، ما نسيت جربتها بالخبز الريحه توجور كاينه الا بسوربا. واش ندير له؟ ما ندير له زعتره الرند وسنينه توم ماشي مقشرين، توجور هكذا محطوطين ديجا فايتهم مليحه بالقشور. كي نغليه يوجد نعاود نرجع لكم. هاو بعد ما طاب هذاك الشوفلور دوك واش ندير؟ نروح ندير له هكذا بالموس، ندير له كاع هكذا بالموس باش ما يكونوش دو غروس فلور تاع الشوفلور، صدير لابار ما تكونش بزاف كبيره باش هذيك لا ليزون اللي نديرها تدخل فيه، تكون قطعتها يكونوا مقطعين هكذا. فوالا نكون وجدت ان بلا اللي يروح لو فور. هاوك درت له لا مارغارين، هايك درت له كاع يتيك لا مارغارين باش ما يلصقش بزاف فيه، ونفرغ عليه هذاك لو شوفلور. هاوك نكون بيان سور نحيت له هذاك الثوم اللي طاب فيه الزعتره والرمل. هايك ندير له هكذا، نزيد نكمل له يقطع باش هذيك لا ليزون اللي راح نديرها تدخل بيان فيه ويتنكهم مليح. فوالا دوكا نروح ندير لا ليزون واش نسحق فيها 7 حبات بيض. انا عندي بيض صغير على بها جبت 7، سينو ندير 6 سي بون. كي يكونوا بزاف كبار 6 ملاح، 5 6 ملاح. شويه معدنوس دو شيدار يفو ميو لو بروميير شوا. هذاك 10000 ما نسحقوش بزاف، جوست نديروا له هكذا من الفوق. عندي فنجال فيه نص حليب نص كريم فريش، اللي ما عندوش لا كريم فريش يقدر يستغنى عليه يدير غير الحليب. فوالا مي بصح ينقص ان دوا، صديق الحليب يجيب لو 3 تاع الفنجال تاع الحليب. ولا كاين لا كريم فريش نعاود نديرو نص كريم فريش ليكيد، نزيد له نص تاع الحليب، نسحق شويه فلفل كحل، الملح ولو فرomاج هذاك فوندو، فرomاج فوندو. فوالا دوك نبدا ندير فيه. نزيد له هذيك لا كريم فريش والحليب، ندير له شويه ملح، جوست الملح جوست البيض هذا مكانه، ما نكترلوش. ندير له شويه تاع فلفل كحل، انا عندي لو بلون جوتيليز لو بلون شويه برك ماشي بزاف. فوالا ودوك نخلطو. نزيد له لو فرomاج، ندير له قسم مغرفه 2 مغارف تاع فرomاج باسكو عندي بزاف شوفلور. جو بريفير نخلطو مع هاد لا ليزون خير ما نديرو ديريكتومون واحد ما يتخلطش معاه مليح، دونك ما يكونش عنده ان بون غو كيما يتخلط بيان مع الشوفلور. ولا كي ديري هكذا دي بوينت برك من الفوق ما يجيش. كي نديرو هكذا دي بوينت هكذا برك من الفوق شغل واحد يجيها نغو تاع الفرomاج الاخر ما يجيش. دو بريفيرونس ديرو في الميلونج يذوب معاه. فوالا هاو الشوفلور. نحكم هذاك المعدنوس نرميه من الفوق، معدنوس مليح سي تو سكي فير مليح، سي الي ريش اون فيبر، مليح هايل مليح للصحه المعدنوس، مليح كي تاكلوه هكذايا خضر. فوالا ونحكموا هذيك لا ليزون نديروها من الفوق. ومن بعد نحكم هذاك لو شيدار ندير له شويه من الفوق. دو بريفيرونس لو شيدار لو بروميير شوا هو المليح، هو بنين. نجيبو قيس 10000 راهو هايل، خير ما نجيبو هذاك
ماشي مليح، اون ديغي ناكلو في الكارطون. هذا عنده الكو تاعو اون ديغي سي دو فرomاج روج. فوالا ما يسحقوش بزاف باسكو ديجا درنا له هذاك الفرomاج. فوالا دوك نرجعوه يطيب في الفوغ حتى وين تشوفوا بلي نشف هذاك الفرomاج كاع نشف، لو ليكيد هذاك نشف، نعاود نوريه لكم. وفي الفوغ بيان سور بلا قبل ما ننسى نكون سخنت الفوغ à une température maximum تاع لو فوغ تاعكم، خلوه سخون سخون تري بيان، حطوه من التحت يطيب بعقله. هاو ما بعد ما طاب هذاك الكراتان تاع شوفلور، شوفوا كيفاش جا شباب. خليته يرجع شويه تياد باش نقدر نقسم منه، حكم شويه روحو. شوفوا كيفاش جا. فوالا دوك نقسم لكم منه وتشوفوا. كيفاش جا حاكم روحو، جا شباب. فوالا شوفوا كيفاش جا هايل خفيف، و الى ان تري بون غو، خفيف وظريف، ما فيهش بزاف لي زيبيس، فيه غير الفلفل الكحل با بلوس، ما نكترولوش شويه لو فرomاج سي تو، اي ني با ترو غرا. هايل بنين، جربوه وما تندموش عليه. حصول يعطيكم الصحه اللي تبعتوني، ديروا لي جام وابونيو في لاشين تاعي وبارطاجيوها اللي تحبوهم اللي تعرفوهم، وما تنساوش ترنوا الجرس كي تابونيو. الوصفات واحده اخرى ان شاء الله. يعطيكم الصحه.